بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء. لا تمنع صوت سمعه، لا تمنع صوت سمعه، انا رايد لك نجاة بالرذيلة بكل وسيلة، لا تنهى هاي الحياة. ربك خالق لجلك عقلك تميز بيه الظلام، ربك رايد فيك وبينه يعم العالم سلام. غيره وهمه نزرحن بينا للنخوة دوما نشتاق، والما يعرف بينا نعلمه. احنا شباب العراق، احنا شباب العراق. لا تمنع صوت سمعه انا رايد لك نجاة، ها ها، لا تمنع صوت سمعه انا رايد لك نجاة بالرذيلة بكل وسيلة، لا تنهي هاي الحياة. ربك خالق لجلك عقلك تميز بيه الظلام، ربك رايد بيك وبينه يعم العالم سلام. غيره وهمه نزرع عن بينا للنخوة دوما نشتاق، والما يعرف بينا نعلمه. احنا شباب العراق، احنا شباب العراق. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء. ربنا خالق كل العالم وهاديهم سبل الرشاد، باعث رسل الخلق رحمة يبعدهم عن الإلحاد. العالم تعرف قصة آدم وشلون القتلة والإخوان، رايد ربنا كل العالم تتوحد وتعوف الشيطان، رايد ربنا كل العالم تتوحد وتعوف الشيطان. إبليس أفعاله معروفة يخلي المؤمن كسلان، أعلنها بساعة توبة وخلي إبليس يظل حيران، وخلي إبليس يظل حيران. ربنا خالق كل العالم هاديهم سبل الرشاد، باعث رسله، باعث رسله الخلق رحمة يبعدهم عن الإلحاد. ربنا خالق كل العالم وهاديهم سبل الرشاد، باعث رسله الخلق رحمة يبعدهم عن الإلحاد. العالم تعرف قصة آدم وشلون انقتلوا الإخوان، رايد ربنا كل العالم تتوحد وتعوف الشيطان. إبليس أفعاله معروفة يخلي المؤمن كسلان، أعلنها بساعة توبة وخلي إبليس يظل حيران، أعلنها بساعة توبة وخلي إبليس يظل حيران. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب. آدم ونوح وعيسى وموسى وهود وصالح وإبراهيم وطه المبعوث الخاتم رحمة جاءوا من رب عليم، نادوا بكل العالم قالوا نحن دعاة السلام، وبهذا المعنى يعجز وصفه يكثر عن وصف الكلام. يا عالم اسمع منه واصحى كاف ظلم كل البلدان، خلنا نعلنها ثورة وحدة ونهتف كلا كلا للشيطان. آدم ونوح وموسى وعيسى، آدم نوح وعيسى وموسى وهود وصالح وإبراهيم، طه المبعوث الخاتم رحمة جاءوا من رب عليم، نادوا دوما كل العالم قالوا نحن دعاة السلام، وبهذا المعنى يعجز وصفه يكثر عن وصف الكلام. يا عالم اسمع مني واصحى كافي ظلم كل البلدان، خلنا نعلنها ثورة. اهتف كلا كلا للشيطان، كلا كلا للشيطان، كلا كلا للشيطان. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب، صوت شعب الأوصياء. الشاعر قصي التميمي. نحكي دوما أنا عراقي، أحب العالم، أحب العراق، بلدي حرا دوما لكن باعوه السراق، لكن حتما يأتي يوما تتطاير فيه الأوراق، لكن حتما يأتي يوما تتطاير فيه الأوراق. آتي المهدي يكشف زيفا يفضح كل الفساق، آتي المهدي يكشف زيفا يفضح كل الفساق. يا مهدي قسادة، يا مهدي قسادة، الظلم يكفي قد طال الفراق. صوت العهد منا يعلو يملأ كل الآفاق، صوت العهد منا يعلو يملأ كل الآفاق. نحكي دوما عن عراقي أحب العالم أحب العراق، نحكي دوما عن عراقي أحب العالم أحب العراق، بلدي حرا طاهرا دوما لكن باعوه السراق، لكن حتما يأتي يوما تتطاير فيه الأوراق. آتي المهدي يكشف سيفا يفضح كل الفساق، آتي المهدي يكشف سيفا يفضح كل الفساق. يا مهدي قساد الظلم يكفي قد طال الفراق، صوت العهد منا يعلو يملأ كل الآفاق، يملأ كل الآفاق. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. صوت شعب الأوصياء نادى بأرض الأنبياء، صوت شعب الأوصياء نادى بأرض.